Salam alaikum les amis, j'espère que تكونوا بخير. Ça fait super longtemps ما حطيتش une vidéo, سمحوا لي. دونك نكمل في لا تيماتيك تاع لو تريدينغ، توجور نحكي على التريدينغ. نختار نسي ندخل ديريكتومون في الموضوع، مش كيما باغي ندير لكم دي سبيتش. دونك نسي نحكي لكم ديريكتومون، ندخل ديريكتومون في الموضوع. فوالا دونك انا نحكيو على التريدينغ. اذا ما تعرفش والو على التريدينغ عاود ولي في الفيديو اللي من قبل، نسي نفهمكم ونتعلم معكم étape par étape. Donc voilà, اسموني حمزة. Où ça fait 2 ans que je fais trading بالدراهم. راس مال تاعي يعني لو فري باسكو تقدر دير تريدينغ بالدراهم يعني ما اكزيستيوش، تقدر دير الدراهم اكزيستيو. ça fait 2 ans que je fais الدراهم تاعي. ça fait 2 ans et demi 3 ans اللي راني في الدومين هذا ونتعلم، قريت كتب وحوست وفوالا. سي ان دومين يعجبني بزاف وشي فوالا كل يوم نتعلم حاجه جديده. دونك راني نبارطاجي معكم واش تعلمت. فوالا هذه لا بتيت بريزونطاسيون. Donc voilà, في هذا الفيديو هذه سبيسيالمون نحكيو على لي ستيل دو تريدينغ. داكور، لي ستيل تاع تريدينغ تاع التداول. داكور، كاين دي ستيل تاع التداول كيف في نامبورط كال دومين، نامبورط كال سبور كاين دي ستيل. دونك فوالا قبل ما ندخل في هذا لو دومين في لي ستيل في صدر الموضوع نحكي لكم يعني ان بتي باساج، نحكي لكم على الانفستيسمون و لو تريدينغ، يعني لا ديفيرونس بين انفستيسمون و تريدينغ. جو بونس حكيت عليه ان بو بري شويه هكا في الفيديو الاخرين. وعلى نحكي عليه باسكو الخلاصه اللي راح نديروها في التالي تنفعنا بزاف هذا الفيديو. دونك فوالا الانفستيسمون تريدينغ. دونك الانفستيسور المستثمر يسحق وقت وما يسحقش فوليوم. داكور، يسحق وقت مدى طويل وما يسحقش بزاف الفوليوم. والتريدر يسحق بزاف الفوليوم وما يسحقش بزاف الوقت. فوالا جيسبر كو راكم معايا شويه. دونك الانفستيسور المستثمر يسحق بزاف من الوقت وما يسحقش بزاف فوليوم. لو تريدر يسحق بوكو دو فوليوم و موان دو طون، يعني الوقت ما يسحقوش بزاف. دوك نديفلوبي. دونك المستثمر كي يجي يحوس على لا سوسيتي اللي حاب يستثمر فيها. نقولوا ابل، كاع نعرفوا ابل، شركه امريكيه راهي كوتي في الناسداك. دونك لاكسيون تاعها دير السهم وقيلا يدير 146 تقدروا تفيريفيو، تكتبوا اكسيون ابل شحال يدير. فوالا انا مستثمر، انا حاب نستثمر في هاد لا سوسيتي. ميم في الاستثمار كاين دي ستيل تاع ما كاينش بزاف، مي فوالا تقدر تستثمر بالبورسونتاج، صافي كل خطره تحت 10% تقدر تحط كاع دراهمك تطبعهم في الكابيتال. فوالا دونك تحب تستثمر، انت مستثمر حاب تستثمر في ابل. دونك واش دير؟ تحط دراهمك في الكابيتال. كاين بوكو دو سيت تقدر تستثمر فيهم، تشري بهم الاسهم. لازم يكونوا سيت موثوقين. حكيت على لي بروكر، هاو اللي هنايا تفهموا شنو هو بروكر. فوالا دونك تستثمر في لاكسيون تاع ابل. واش دير؟ تشري لاكسيون هذه، تشري هذاك السهم. كي تشري تنساه السهم جينيرال. كي نقول لكم تنساه ساوجي عندك المدى الطويل، ما تسحق يعني تسحق وقت. يعني كي تستثمر 10 سنين 7 سنين 8 سنين. داكور، ماشي تشري اكسيون ابل الشهر الجاي تبيعها وتدي لي بينيفيس تاعك. داكور، نو لازم تريح. داكور، تريح في لاكسيون هذيك ولا تنحي غير بشويه. مي جينيرالمون المستثمر واحد يكون مليح يخلي لاكسيون تاعو، يخليها يعني المدى الطويل، مي فريمون 10 سنين 6 سنين 7 سنين. هذا هو الاستثمار، هو المدى الطويل. سبب قلت لكم تسحقوا وقت وما تسحقوش فوليوم. الفوليوم هي شغل شحال من واحد راح يستثمر او ميم طون. يعني تلقاك شغل لاكسيون تطلع تهبط. جينيرالمون كي تكون في المدى القصير يكون بزاف الفوليوم. داكور، كاين بزاف تذبذبات. بصح في المدى الطويل يكونوا تذبذبات مي تطلع. داكور، في المدى الطويل كيما باغ اكزومبل عندنا في الرسم البياني، تلقى الرسم تاعك يطلع هكا، تلقى هنا يعاود يهبط يطلع. بصح كي تعاود ديزومي تولي اللور كومبليتمون تلقاه طالع. داكور، بصح في المدى القصير تلقاه يلعب هكا. هذه هي لا ديفيرونس. المستثمر ما يسحقش فوليوم بزاف، يسحق هو يسونفو، هو يجي يشري ماكسيون يعاود يشري ويخليهم. داكور، يخليهم على 10 سنين يجبد، يعني يدي دراهم في البينيفيس تاعو. هذا المستثمر. وكاين لو تريدر العكس. لو تريدر ما يسحقش بزاف وقت ويسحق بوكو دو فوليوم. دونك هذوك التذبذبات هو واش يدير؟ يدخل منا يخرج الفوق يبيع الفوق، يعاود يغلق الاخر تحت يشيل تحت يبيع الفوق. فوالا دونك فريمون كالكان كي ما يسحقش وقت كامل، يعني دقيقات 2 دقائق 3 دقائق 4 دقائق حتى ساعه ساعتين سمانه بالك حتى 6 شهور 7 شهور. كاين بزاف كل واحد واش راه يقول. فوالا هذه لا ديفيرونس. دونك فوالا نحكي لكم على هذه باسكو لي ستيل دو تريدينغ جينيرالمون نحكيو على وقت ونحكيو على فوليوم.
هذوما لي زوج صوالح كشرط لي يبدل كشرط لا ديفيرونس بين ان ستيل وان اوتر هو الفوليوم والوقت. فوالا هذا بين قوسين على المستثمر و لو تريدر. فوالا جيسبر كو فهمتوني ابوبري واش حبيت نقول. الا ما فهمتوش اونكور اون فوا في لي كومونتير. اذا حبيتو اذا راني نهضر بالخف قولوا لي، اذا نهضر بالعقل فوالا قولوا لي. جيمري بيان نعاونكم الماكسيموم، دونك جيمري بيان يكونوا عندكم دي روتور بارابور على الفيديو. انا انسان يعني جو مون يعني نحب لي كريتيك كي تكون كونستركتيف. ميم في ما باج انستغرام تقدروا تبعثوا لي دي ميساج راني ريبوند. شحال من واحد يرجع على التريدينغ عنده سؤال ولا نقصوا على التريدينغ يا با سوسي. دونك هذا بين قوسين. دونك نحكيو على لو ستيل دو تريدينغ. ماش راح نحكي بزاف على لو ستيل باسكو سي با ماش ان سوجي كومبليكي ولا فوالا. دونك لي ستيل دو تريدينغ. الوغ عندنا 3 ستيل دو تريدينغ. عندنا لو سوينغ تريدينغ، عندنا لو داي تريدينغ وعندنا لو سكالبينغ. فوالا دونك لو سوينغ لو داي تريدينغ اي لو سكالبينغ. فوالا كاين اون ديفيرونس بيناتهم هي الوقت والفوليوم. فوالا دونك قبل ما شغل نحكيو على لي ستيل دو تريدينغ اونكور اون فوا نعاود شاك فوا نعاود نفكر لي باز هما صح. داكور لو تريدينغ كيما نابورت كال دومين، نابورت كو سوا سبور كو سوا ان تروك بروفيسيونيل نابورت كوا، لازم لك لي باز. اذا ما عندكش لي باز سي با لا بين تحوس على لو ستيل تاعك. دونك لي باز وما تعلم داكور تعلم شغل لي ستيل تاعك. دونك لا باز هي تعرف دير تحليل اسمحوا لي، تعرف دير اناليز تكنيك، تحليل رسم البيانات، التحليل البياني. لازم تكون لاناليز فوندامونتال داكور. لي فوندامونتال لازم تعرف دير با ترو باسكو جينيرالمون المستثمرين هما اللي يديروا بزاف لاناليز فوندامونتال. لي زانفستيسور لازم تعرف لا بسيكولوجي تاعك كيفاش داير، اسكو انت انسان يخاف، اسكو انت انسان كيحترمك تخاف عليهم. لازم كيف لو ريسك مانجمنت كيفاش تعرف تجيري لو ريسك تاعك داكور. باسكو شاك فوا كو tu rentres dans un trade tu risques دراهم. دونك لازم تحدد لو ريسك تاعك. بريف كيفاش كالكولي كاين حسابات ماشي كومبليكي، سي فريمون سي تري سامبل. هاد الصوالح هادو لازم كاع تفوت عليهم ومن بعد تلحق لو ستيل. لو ستيل جينيرالمون كاين بزاف ناس يديروا لو سكالبينغ. نبداو بالسكالبينغ. لو سكالبينغ سي عندك 1 مينوت تدخل اونكور اون فوا الوقت والفوليوم. دونك تحتاج بوكو دو فوليوم باش تخرج بالخف من التريد تاعك. 1 مينوت 2 مينوت 5 مينوت تدخل اون بوزيسيون ديت لي بينيفيس تاعك سواء ديت لي بينيفيس ولا راك خاسر تخرج. فوالا يعني انسان اذا تروح خاسر تخرج ما تحوش تفهم. هذا هو لو سكالبينغ. généralement c'est من دقيقة ثانية حتى ساعة 4 سوايع mais pendant la journée d'accord. كاين لو داي تريدينغ. لو داي تريدينغ سي كو على بالكم دي مارشي سون اوفير من الاثنين حتى الجمعة مع العشية، من الاثنين مع الليل حتى الجمعة مع العشية. الاثنين مع الليل سافجر كي تبدا لا جورني حتى الجمعة مع العشية قبل الويكاند. سا ديبون وين تكون في الموند. جينيرالمون سي 23h. حنا في باريس هنا 23h يغلق لو مارشي تاع الفوركس تاع لي زاكسيون تاع لي مارشي on va dire les marchés normaux ou crypto يعني même le week-end مفتوح. donc voilà عندك السمانة هذيك من الصباح للعشية. donc le day trading c'est que تفتح l'action تفتح la position تاعك تغلقها مع العشية كاع d'accord. تدير لك une journée c'est اسمه day trading. وكاين le swing c'est تفتح بالاثنين تغلقها بالجمعة. sinon سمانة سوا سمانتين سوا شهر سوا شهر. donc c'est vraiment à long terme d'accord. à long terme pour un trader c'est à long terme. هذوك هو long terme تاع التريدر. المدى الطويل تاع الواحد اللي يدير التداول. والمدى القصير كاع هو سكالبينغ. سكالبينغ جينيرالمون سي دي روبو ولا لي ديبيوتون ولا كش واحد يحب يدخل ويخرج بالخف. فوالا هذو هما لي ستيل تاع التريدينغ. دونك كيما وعلاه كنت نحكي لكم على المستثمر وعلى التريدر سي كو كاين اون ديفيرونس تاع فوليوم وتاع وقت. دونك سي تري امبورطون لي بوين. كما قلت لكم المستثمر يسحق المدى يسحق وقت كبير ويسحق بوكو دو فوليوم. والتريدر العكس يسحق بوكو دو فوليوم اي موان طون. ميم في لي ستيل دو تريدينغ ان سكالبر يسحق بوكو دو فوليوم اي موان طون. واحد ان داي تريدر يسحق ان فوليوم. الفوليوم جينيرالمون يكون عندك لا جورني. كاين دي مومون في لا جورني يكون بزاف الفوليوم. يعني الفوليوم يعني شغلت يعني لا فيتيس وين تطلع ولا وين تهبط داكور. هذه هي لا فيتيس. ملي داك شغل تلقى روح مصاب شغل تلقى لا بوزيسيون تاعك تدور غير فماك ما تطلع ما تهبط داكور. الفوليوم شغل فريمون سي لا فيتيس داكور تاع الموفمون تاع لو مارشي. سي لا فيتيس دو موفمون تاع المارشي. فوالا هذه هي لا ديفيرونس. اونكور اون فوا لازم تعلم لي باز قبل ما تهضر. قبل ما نهضروا على ستيل لازم تعلموا لي باز. جينيرالمون نبداو بلو سكالبينغ. بلوبار دو طون تاع ندخل اون بوزيسيون نشوف فيها ما نخرجش يعني ما نخليهاش تدور.
يعني مع الوقت نبداو نفهموا شي صوالح نبداو نخليو شويه لي تريت تاعنا مي فرانشمون كي تبدا جينيرالمون سي سكالبي très souvent c'est escapé. Voilà, j'espère que نفعتكم في هاد la vidéo encore une fois. Il y a comme un, je sais pas, un avis ou là que ce soit positif ou négatif. Il y a comme une question, n'importe quoi, vous le laissez les commentaires, battez les messages Instagram. Voilà, je réponds aux questions, les messages généralement je réponds au maximum. Et voilà, toujours une prof trading. Et voilà, prochaine vidéo, il va حكيت على التريدينغ نحكي على راس المبين كيفاش نديروا التحاليل هذا. نسي chaque semaine نعاود نولي كيما كنت نحط فيديو. Et voilà, تهلاو في راحتكم.